هاي ميكانيليستا، السلام عليكم. قبيله كان واحد المشكل ديال البوله ديال الفرونات اللي كتشعل. دونك عندكم بالخف اشنو هو المشاكل ديالهم الاخوان. كان هاد القرعه ديال الزيت ديال الفران هي اللي هنايا. دونك عندنا واحد السنسور هنايا اللي كيدي يشوف لنا النيفو ديال الزيت. الا كان النيفو هابط هذه كتشعل لنا في طابلو البول كتقول لنا انه راه الزيت ناقص، وراه هذا هو المشكل اللي لقاو الاغلبيه ديال الناس. ملي كتكسيري القرعه يعني بحال قلتي الزيت كترجع اللور، البوله كتشعل. ملي كتطلق كسراتور كتعاود ترجع الزيت لبلاصتها شويه وكتولي طافيه البوله عندك. دونك الا كان عندك مشكل ديال البوله اللي كتشعل سوا من هاد لو سانسور هذا، يعني الزيت عندك ناقصه. كتشوف في الجنب كاين الماكسيموم هنايا وكاين المينيموم تحت منه. دونك هاد البيناتهم خصك تجي ديما في الماكسيموم. الا كانت في المينيموم الفران سالاو عندك تبدلهم وسالينا. اما بالنسبه للمشاكل الالكترونيك راه كيجيو من هذيك. دونك هذيك كتحيد الخيط. دونك كتحيد هذا، كتجبد الشيمه ديالك كتقلب لا بومب وكتقلب كاع لي سيركوي ديالها واش خدام ولا ما خدامش، واش لي فالف خدام ولا ما خدامينش. دونك من غير هادو ما كاين حتى حاجه ما تقلبوا. دونك نجيو لداخل، نجيو داخل. ملي كنديرو كلي اون غادي يبان لكم ملي كنهز وكنحط. دونك تثبت فيها الشيء هذا، كنهز شعل طفى شعل طفى. دونك ملي كنهزو هذه كاين واحد السويتش اللور ديال هذا، كاين واحد البوطون اللي كدير اون اوف اللور ديال هذا. فيه واحد الخيط ديال الكروند كتخدمها بالنيجاتيف. دونك الا كانت هذه عندك مكوانسيه راه البوله تشعل عندك. راه هذا هو المشكل الوحيد اللي فيهم هادو. هذا ما كان. يلاه الاخوان بلا ما تعيي راسك، لا عندك بوله كتشعل اول حاجه شوفها هو النيفو ديال الزيت. الا كان النيفو ديال الزيت هابط عندك، حيت الفرانات عندك سالاو. يعني الا سالاوك في كاين الفرانات اللي فيهم واحد الخيط واحد لا سويتش في البلاكيطه. ملي كتقاس كتشعل البوله ما بقاش تطفى. ملي الا كتطفى لك كتكسيري وكتطلق. دونك هذيك راه جايه من البوله ديال من القرعه ديال الزيت. تكون قبيله طلع عليها شوف النيفو ديالك هو هذاك، حيت الا هبط النيفو عندك فران سوا مساليين سوا سميتو. غنقدم لكم غينيك، هذا الصديق ديالنا غينيك ستاجير عندنا تبارك الله. راه في لانتريت ديالو دابا كيدوز معنا ستاج باش يولي ميكانيسيان حتى هو. مي كيدير الشاف في الوقت الفراغ ديالو. دونك ماشي شي حاجه اللي ماشي خدمه ولا شي حاجه، مي وقت الفراغ عنده. وكان عنده حلم ملي كان صغير باش يكملو، دابا راه بدا كيكمل فيه. هذا ما كان. يلا يا اخوان اللي عنده سؤال ولا شي حاجه لوحوا في لي كومونتير باش كلشي يستافد، كلشي يساهم وكلشي ولا البلان. يلا.